يقول جبران خليل جبران: عندما أصابت الرصاصة قلبي لم أمت، لكنني مت لما رأيت مطلقها. قصة مقولة حتى أنت يا بروتوس. الطعنة التي تم تصنيفها من أبشع الطعنات وأقبح عملية اغتيال في التاريخ، إنها لحظة اغتيال القيصر يوليوس. مقولة مأخوذة من مسرحية يوليوس قيصر للأديب الإنجليزي ويليام شكسبير حين طعن يوليوس قيصر. الطعنة التي تم تصنيفها من أبشع الطعنات في التاريخ، إنها لحظة اغتيال يوليوس قيصر إمبراطور روما. كانت لحظة عصيبة حين خانه كل من وثق بهم يوما، واجتمعوا واتفقوا جميعا عليه وانهالوا عليه بالطعنات، وهو ما زال واقفا لم يسقط رغم كل الطعنات التي تلقاها، حتى رأى صديق عمره بروتوس. نظر يوليوس نحو صديقه وهو متخبط بدمائه، وفي عينيه التمعت نظرة رجاء وارتياح، واعتقد أن صديق عمره جاء لينقذه. وضع يده على كتفه ينتظر منه العون، فقام بروتوس هو الآخر بطعنه. هنا قال يوليوس قيصر جملته الشهيرة: حتى أنت يا بروتوس؟ إذن فليمت قيصر. وسقط قيصر ميتا. كانت طعنة بروتوس هي الطعنة القاتلة، بخلاف كل الطعنات الأخرى. لم يطعنه في جسده، وإنما في شخصه. طعنه في إرادته، في آماله. هنا فقط سقط قيصر. هنا فقط سقط قيصر راضيا بالسقوط، معلنا انهزامه. السؤال: كم من بروتوس في حياتنا نحسن فيه الظن فيخيب أملنا؟